آشنا يا دويما أم بهيفينا كل جور دلي وبا. أهلا وسهلا بكم ضيوفنا الكرام. نشكر حضوركم الكريم وتلبيتكم دعوتنا، فبوجودكم يكتمل المعنى ويزهر المكان. يسرنا أن نرحب بكم في معرض طلاب مرسم آشنا المقام بدعم كريم من منظمة دار للسلام والازدهار، حيث تتلاقى الألوان مع الأحلام. في هذا المعرض لن تروا مجرد لوحات، بل ستشهدون قصصا تنبض بالحياة، قضايا تنطق بالحق، ورسائل تلامس القلوب. رسمت بأنامل شابات وأطفال من مدينة الزيتون، حملوا في ريشاتهم وجعهم وأملهم، ونسجوا منها عوالم من نور. فأهلا بكم في معرض آشنا في حضرة الفن، حيث كل لوحة مرآة لروح، وكل لون صدى لصوت لا ينسى. لن نطيل عليكم، تفضلوا بالدخول، فأنتم النور الذي يضيء هذا المكان.